كيف ما كتلاحظوا هذا هو مقر محل ميغا كويزين. مرحبا بالجميع. نتوفروا على عروض طيله السنه. عندنا قناه كنحطوا فيها لي فيديو يوم الثلاثاء ويوم الجمعه، قناه ميغا كويزين اللي كترحب بكم دائما، ومرحبا بكم في محلكم. السلام عليكم ومرحبا بكم على قناتكم ميغا كويزين. كنرحبوا بجميع المتتبعين فين ما كانوا في مغربنا الحبيب، كذلك الجاليه المغربيه ما كنسناوهاش. دائما كنتمنى الله سبحانه وتعالى تكونوا بخير وعلى خير. من ميغا كويزين تنقولوا لكم جمعه مباركه وعواشركم مبروك. كنتمنى الله سبحانه وتعالى يبلغنا واياكم رمضان. ميغا كويزين كيف ما هو معلوم معكم في استعداد رمضان ان شاء الله الرحمن الرحيم. معكم اي حاجه غتحتاجوها بطبيعه الحال، دائما مع الاسعار، مع الاثمنه المناسبه. اللي شاف معنا الفيديو لاول مره تعاونوا معنا في لاشين، واللي كيشوفوا دائما يبارطاجيه مع الاحباب والاصدقاء. بزاف الناس الحمد لله كتستافد من هاد الفيديوهات اللي كنديروا. بطبيعه الحال كنذكروا حتى الاثمنه. بزاف الناس كيحطوا بعض المرات شي منتوجات ما كتعرفش الثمن، خصك تسولهم على الثمن. حنا الحمد لله كل شيء على الهواء مباشره، الثمن والمنتوج والجوده دائما عندكم. انا نبدا معكم هاد لي كرف هادو العصير الماء رائعين، واللي زوين فيهم عندهم الغطاء. عندهم الغطاء ديالهم انهم تيتغطاو الماء والعصير. سولد هادو 30 درهم، سولد 30 درهم. فيهم جوج اشكال، لاحظوا هنا راه كاين هذا الشكل وكاين هذا الشكل. هذا غادي نمشي مع صراحه جبنا واحد الفران اللي دائما تيكون عندنا. شحال هذه ما دخلش ولكن الحمد لله هو معنا. عندنا ال 55 اطرو وعندنا 70 اطرو. كنهضروا على فران. لاحظوا شي ميزات اللي مزيانين بزاف ومهمين في اي فران بغينا نشريوه. كيف ما بغات تكون سميتو كاين ما بغا يكون منين جاي، وانما اهم حاجه في الفران لاحظوا هنا داير لكم هاد اليد. هنا بعض المرات كيضربوا على انك ما تقيش الدجاجه، هنا ما ضاربينش عليها. علاش؟ حيت عندكم دوبل فيدخ، جوج دجاجات، دجاجه وحده كتبقى للطياب ودجاجه سيكوريتي الا جا شي واحد قاسو ما يتحرقش ولا قاسو حتى من الفوق ما كيتحرق. ثاني حاجه لاحظوا بان الفران الا كان هنا مزلج راه رائع. علاش؟ حيت هي بحال هاد البرودوي اللي عندنا هنا كيدير 25 درهم ديال ليدام، كترش رشه واخا طيب ليه طيبتي دائما الفران تيبقى نقي. بالعكس الا كانت لينوكس داك العادي راه كيتصدى مع المده. هذا لا، هذا جربناه فيه تبارك الله ما شاء الله. لاحظوا اللاطه فيه كبيره دايره، فيه الشبكه. اللاطه الكبيره حتى هي ديال الطياب والخبز واللي بغيتو. كيطيب الخبز رائع. الفران اللي يطيب الخبز طيبوا فيه اللي بغيتو. هذه نصيحه من عندي دائما. الفران اللي يطيب الخبز، يطيب الدجاج، يطيب اللحم، اي حاجه حطينا فيه. كيف ما قلت فيه موزع الحراره، ان داكشي اللي كنطيبو كيبقى رطب. حيت الفران اللي ما فيهش موزع الحراره كيطيب داكشي ناشف، السخونيه كتكون من الفوق من التحت والسلام عليكم. هذا لا، ميزه مهمه انكم تاخذوا الفران فيه موزع الحراره، تيجي داكشي بحال مبخر. سيرتو في اللحام وفي الدجاج كيجي زوين بزاف. دونك هادو مبيل الصراحه النصائح اللي كنعطيو. وصراحه واحد الفران اللي مزيان بالنسبه لتفريق الحراره، تقدر تشغل الفوق لتحت، هذه راه معروفه عند الجميع. الحراره فيه عاليه، فيه الضوء، يعني انك كتشتغل وكتشعل الضوء وقت ما بغيتي تحكم فيه. الطفي بحال دابا هنا يمكن ليه طفا هكا كتشعلو بلا ما خدام، كنشعلو غير الضوء وكنطلعوا على الماكله. دونك هذا 55 اطرو، ثمن جد مناسب، 800 درهم. و 70 اطرو تيدير 900 درهم، بيناتهم 100 درهم. لاحظتوا؟ وكيف ما تنقول فران واش من فران بمعنى الكلمه. كيف ما المعلومات اللي عطيت على الكبير على الصغير كذلك كينطبقوا على الكبير. مزلج دوبل فيتخ فرفاره. الحمد لله حنا ملي كنجيبوا لكم شي حاجه في ميغا كويزين بالنسبه للفرارن ولا اي منتوج كنحاولوا يكون دائما كتنطبق عليه العلامه الكماليه ديال ميغا كويزين، هو اولا الصحيه، عاليه الجوده، تكون فيه جوده عاليه وعاليه جدا. دونك كيف ما قلت بالنسبه للنيطواياج لا ديالو ولا ديال البوطه لا اي حاجه عندكم في الكوزينه، هو 25 درهم ديال اسبانيا المصدر ديالو، ورائع جدا. ندوز معكم لهاد الصراحه واحد السيرفيس في السول ديال نهايه الاسبوع تيدير 70 درهم. بدا لكم بالثمن فيه 24 بياسه، 6 د المعالق، 6 ديال الفراش، 6 د المعالق صغار، و6 د المواس، وعاد السيفور ديالو كيجيكم الباك بحال هكا. هذا اللون الاسود، اللون الحمار. كاين هنا عندنا هذا اللون هذا حتى هو، وكاين حتى الكري ديالو. باك فيه 24 بياسه ب 70 درهم. هذا نقول عليه سريع. صراحه بزاف د المنتوجات هنا غادي نطابق عليهم المصطلح ملي كنخدموا سريع، وعرفوا بان المنتوج تيكون جد مناسب، جوده عاليه، وفيه ثمن ديال السولد. هذا كيدير 130 درهم. فيه ثلاثه الاشكال. عندنا هذا على شكل شانيل،
معروف دي مارك. هذا كذلك. وعندنا مارك ثالث، عندنا كنهضروا على، لاحظوا، قهوه مهمه في رمضان. عشاق القهوه برعناهم بهذا السوطاس هذا الصراحه، طاسو السوطاس ديالو وزوين حتى في الهدايا، زوين بزاف. الثمن ديالو 130 درهم، 130 درهم باك ديال 6 ديال الطاس والسوطاس. وكيف ما قلت كيختلفوا في التسميات وفي لي موديل اللي حطينا فيهم كيف ما لاحظتوا معنا. غادي ندوز فين ندوز لهاد البوطه اللي رائعه. هذه عندنا فيها صول تاهي، هذه ديال جوج اينوكس. هذا راه ما كيكحلش، راه داز عندنا مرارا وتكرارا سنين تاجا. هذا ديال جوج 280 درهم، وديال ثلاثه واحد الصغيره جوج، وهذه هي الثالثه ب 350 درهم. لاحظوا الثمن جد مناسب. هذا اللي يعجبكم فيه بزاف واللي كنصح به هي العافيه ديالو. العافيه ديالو زوينه والانوكس ديالو مزيان، يعني ما كيحمارش، ما كيكحالش، ما كيوقع ليه حتى شي حاجه مع الحراره. وفي النيطوياج ما تنساوش تاخذوا هذا دائما، راه غيهنيكم. راه صراحه واحد البرودوي اللي امن وفعال. بالنسبه لليدام رشه وحده فين ما كان ليدام تيدوب غير بوحدو، ومن بعد واحد ربع ساعه كتمسحوه، ما تحكوا ما تحتاجوا لا حلفه ولا جيكس. غادي ندوز لواحد الصراحه واحد المغرفه هذه كنت جبتها من اسبانيا. هذا الديسينياتور سميتو ماريسكال. هذا واحد الديسينياتور، هادشي كتلقاوها في لي زوطيل لي ريستو، ماشي في الاسواق. حيت هذا واحد المنتوج اللي صراحه مصاوب لهاد البلايص هادو. ولما لا في المنازل ديالكم حتى نتوما. هذه راه حتى في التقديم زوينه، كتكون في الطبله، نقدروا نسربيو بها، نخدموها في الكوزينه ونخدموها حتى مع لا سوبيا. يعني الشكل ديالها راقي جدا. لاحظوا من هنا مات اينوكس واحد البريون رائع. وكيف ما قلت اينوكس 18/10. هذه راه معنا واحد المده الصراحه وهي كنحطوها، ودائما من بين المنتوجات اللي صراحه راقيين جدا. عندنا هذه المقله هذه تخدم لكم البغرير، تخدم لكم لي اومليطا صغار. وكنهضروا على انا غرانيت ما كتلصقش، شي حاجه مزيانه. الثمن ديالها 50 درهم. ونتابع معكم مع هاد الصفايات هادو اللي اينوكس، شي حاجه مزيانه. الثمن ديال الصغيره 10 درهم، اللي تابعه 13 درهم. لاحظوا معايا داك الموس حتى هو ديال نفس الديسينياتور مكتوبه فيه ماريسكال، هي مطبوعه هنايا. هذا راه لاحظتوا انها بياسه وحده. هذا خطير بالنسبه للفرماج، اصلا هو سميتو كوتشي دا كيسو، موس ديال الفرماج. مي الصراحه اي حاجه تيقطع نيشان. الفرماج من كنقطعوه بموس عادي كيتهرس، بهذا كيمشي نيشان. هذا اش كيصلح لكم اي حاجه بغيتو تقطعوا نيشان، سيرتو في الحلوه. نذكر على سبيل المثال واللي الدواء ديالو، هذا الدواء ديال الفقاس كيقطعوا بلا ما كيتهرس. وكنقولها وتنعاودها بتجربه ديال الكليان بزاف هما اللي كاع ساعدوني في هذه الفكره نتقاسمها معكم. موس رائع جدا، ما كيتمضاش ما كيحفاش. نفضل هذوك الشفرات ديالو الصغيورين. وكيف ما قلت اينوكس، وراه لاحظتوه بياسه وحده من الاول ديالو حتى الاخير. الثمن ديالو ثمن خطير رائع بزاف، 20 درهم، 20 درهم فقط. هذيك الباله اللي كتشوفوا حداه تما راه يمكننا نقطعوا بها، عندها موس من الخلف، يمكننا نقطعوا بها نقاو بها البطاطا، نقطعوا بها الفرomاج ونهزوا بها كذلك. الثمن ديالها في السولد ب 15 درهم. منتوجات راقيه جدا، منتوجات حصريه، وطبيعه الحال معهم ثمن مناسب. هذه دائما الميزه ديال ميغا كويزين كنشتغلوا عليها. كنفرحوا الحمد لله من الكليان ديالنا كيديو منتوجات مزيانه وبثمن انسب وثمن رائع جدا. غادي ندوز لهادو المعلومين فايدوزهم لكم، وتبارك الله ما شاء الله سالاو في ذاك الاسبوع فاش دوزناهم. انا دابا تقريبا شي 2 ولا 3 الاسابيع بلا هذا المنتوج هذا. الحمد لله جا كيف ما بعنا الاخرين، بالعلامه الكامله، بالضمان، بالسيكوريتي ديالهم. صراحه الحمد لله كنا مرتاحين، وكان الكليان مرتاح بزاف لدرجه ان شي وحدين قلت لهم راه غيجيو عاوتاني، سيرتو دوك العبارات الصغار غنبينهم باش تجيو تاخذوهم. الحمد لله هما معكم في اثمنه جد مناسبه. هذا ديال 100 غرام كيدير 430 درهم، 200 غرام 530 درهم، 300 غرام 350 غرام. هذا زايد واحد 50 غرام، حيت كانت 350 غرام. لاحظوا حيت كانت عندنا 300 ب 650، هذا 350 غرام تيدير 730 درهم. وهذا عندنا نص كيلو بنفس الثمن 950 درهم. وهذه عندكم في واحد الثمن حصري ولاول مره 1100 درهم. راه كنا صولدينها ب 1200، جبنا فيها ثمن اقل
ونفس لا ماشين نفس الحمد لله النتائج اللي عطات وكل شيء الحمد لله كان نشط. حيت هادشي كنلمسوه من الكليان ديالنا الحمد لله اننا كيهضروا على المنتوج ولا كيصيفطوا لنا ناس اخرين باش ياخذوها. للاسف ما كانتش هذه المده، ولكن الحمد لله قدرنا نوفروها قبل موسم رمضان. الاستعدادات الحمد لله اللي ان شاء الله الرحمن الرحيم نطلبوا من الله سبحانه وتعالى كلكم حنا وياكم يبلغنا رمضان بصحه وسلام يا رب العالمين. رائعه. ما اللي نقدر نقول لكم عليها، لاحظوا الخدمه مثلا. هادو الناس اللي كانوا شافوا معايا الفيديو اللي كنت درت شحال هادي، راه جربنا فيه هنا كاس ديال الدجاج، حطيناه طحناته ورجع غبره. راه ما بغيناش نعاودو التجربه، يعني الامر راه بان، ولكن راه اي حاجه كتخيلوها يمكن لها تدوز في هاد لا ماشين هذا وما كدوزش شي ماكينه اخرى، يمكن لها تدوز وتولي غبره. كنقول غبره ماشي لدرجه ان كاين شي حاجه كتخرجها بحال دابا اللوز وداكشي، راه كتمشي به بحال داك الشكل ديال امل وكيخرج معسل. على حسب نتوما يعني كيفاش بغيتوه تحضروه بالنسبه لاي حاجه بغض النظر على التصفوف. يعني هذه ماكينه كنقولها انا ديال العام كامل، ماشي غير ديال موسم رمضان، ديال العام كامل. هاد العبار الكبير راه خداو عندنا ناس عندهم متاجر كيطحنوا كيبيعوا الناس، يعني ناس خدامين في جمعيات، ناس خدامين في الحوان ديال العطريه وهكا. دونك الحمد لله علاش كانت شي حاجه مزيانه، كان فيها ثمن اللي جد مناسب، ودابا اكثر. دونك بصحتكم وراحتكم الحاضر يبلغ الغائب. بالنسبه لا ماشين العطريه راه كاينه في ميغا كويزين. كنرحبوا بالجميع، طنجه القويره، كلكم مرحبا بكم. وكنشكركم انا شخصيا على التتبع، على هذا الوقت اللي كتعطيونا والوفاء لقناه ميغا كويزين. طبيعه الحال المحل اللي كيجي كنرحبوا به دائما، اللي ما كيقدرش يجي كنتمنوا الله سبحانه وتعالى النهار تيسري الامور يجي مرحبا به. مرحبا بكم كاملين وبدون استثناء. خلينا نقول لكم نتلاقاو في المحل هذه نهايه الاسبوع ان شاء الله الرحمن الرحيم، ابتداء من يوم الجمعه. راه ما شاء الله فيها منتوجات بغض النظر هادشي اللي حطيت كثيره ومتنوعه. خلينا نقول لكم ارضاؤكم دائما هو هدفنا. الى ذلك الحين استودعكم الله والسلام عليكم.